السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب الجميع يكون بخير. يوم 24 إبريل من كام يوم بس أمريكا عرضت على إيران إنها تتنازل عن القنبلة النووية وعن تخصيب اليورانيوم مقابل رفع العقوبات، لأن إيران قربت تشحت والداخل الإيراني بيغلي والعملة وصلت ل1,039,000 ريال إيراني مقابل $1 أمريكي. وترامب حب يوسط الأمور شوية وقال لهم لو عاوزين يبقى عندكم برنامج نووي لازم تستوردوا الوقود النووي من بره، لكن ممنوع يتم تخصيبه في إيران نهائيا. ولو رفضت إيران الاقتراح ده هنضربها ضربة مش هتتحملها. طبعا الرد كان واضح ورفض علي خامنئي الشرط ده، وده اللي قاله ماركو روبيو وزير الخارجية الأمريكي. الكلام ده نشرته جريدة الجارديان البريطانية. إيران غلطت غلطة غبية جدا وبدأت تعمل تحصينات قوية في موقعين تحت الأرض بمسافات كبيرة جدا صورتهم الأقمار الصناعية الأمريكية. الموقعين دول تحتهم منشآت نووية رئيسية موجودين تحت جبل اسمه كولانج جازلا، وده في وسط إيران بالتحديد. يا ترى إيه اللي بيحصل حاليا، وخاصة بعد الانفجار الضخم المدمر اللي حصل في الميناء الإيراني؟ ده اللي هنعرفه مع بعض إن شاء الله في حلقتنا السريعة، ولكن بعد الفاصل. أخيرا بدأنا نشوف حاجة بتحصل في إيران. سنين وإيران بتخرب في الدول العربية والإسلامية، من أول أفغانستان جارتها اللي عانت 30 سنة من حروب ودمار وتشريد وتجويع، شوية مع الروس وشوية مع الأمريكان، وبدل ما تقف جنبها لأنها حسب ما الناس فاهمة أو حسب ما هم بيقولوا إن إيران جمهورية إسلامية وأفغانستان دولة مسلمة جنبها في آسيا، وبالبلدي كده زي ما احنا بنقول ملهمش إلا بعض. لكن يا ريتها سكتت، دول تآمروا عليهم مع الروس ومع الأمريكان، ونفس الخيانة حصلت مع العراق لكن بشكل أكبر وأخطر، مع إن العراق دولة مسلمة برضو وجارة كمان لإيران، ولسه في ناس للأسف فاكرة إن إيران ممكن يجي من وراها خير. وطبعا كلنا عارفين وشايفين اللي عملته إيران في سوريا وفي لبنان وفي اليمن، وما كانوش هيسكتوا عن التوسعة والخطة الصفوية الخبيثة بتاعتهم. بصراحة أنا تعمدت أبتدي الحلقة بالشكل ده عشان اللي فاكر إني من اللي بيتخدعوا في محور المساومة اللي عامل إنه هيحرر الأقصى يطلع من الحلقة، لأني بصراحة يعني مبسوط وبتمنى للشعب الإيراني اللي طالع عينه يرتاح من الشر اللي بيحكمهم، وإحنا كمان نرتاح منه. طبعا إيران صناعة أمريكية، الموضوع ده مفروغ منه، ولكن دايما اللي بيحضر العفريت بيطلع له، وإيران عفريت أمريكا الحالي اللي حضرته وجه الوقت اللي لازم تتخلص منه. لكن مش معنى الكلام ده ان امريكا هتمسح ايران من على الخريطة. ايران كنظام ملالي شيعي متطرف هيتغير وهيتم اضعاف ايران وبناء ايران جديدة باذن الله. امريكا حاولت بالمفاوضات وواضح ان خامنئي مش قابل الشروط الامريكية، والضربة الاخيرة مجرد قرصة ودن، وده اللي قلناه من شهور، وكان في ناس كتير بتكذب كلامنا استنادا على المصالح المشتركة والخيانة الايرانية مع امريكا، وطبعا معذورين. طبعا أنا بتكلم على الناس اللي عارفة حقيقة إيران وأمريكا والتعاون ما بينهم. الجولات الأخيرة للرئيس الإيراني أو المسؤولين الإيرانيين في الخليج أعتقد إنها كانت ضغط زي ما قلنا برضو من كام يوم، ممكن تهديد أو مساومات. أمريكا مش هترضى بتخصيب اليورانيوم الإيراني لو هتقوم حرب عالمية ثالثة، أولا لأن إيران خطر على الخليج وعلى السعودية على وجه الخصوص، وحلمهم الأكبر هي السعودية. موضوع الخوف إن إيران تضرب الكيان الصهيوني المحتل ده مستحيل ومش في الخطة الإيرانية أبدا. كل اللي كان بيحصل واللي لسه بيحصل لعب عيال ومسرحيات خايبة ما بيصدقهاش إلا الخايبين، كلها حركات وكذب على السذج اللي بيتخدعوا بالشعارات والهتافات الكذابة. السعودية ودول الخليج اللي فيها شريان الحياة للغرب كله، اللي هو طبعا البترول، النفط، الغاز، مستحيل الغرب يضحي بيها، لأنه ببساطة الموضوع حياة أو موت بالنسبة لأمريكا وأوروبا. وامتلاك إيران للسلاح النووي معناه ان امريكا واوروبا بعد كده هياخدوا الاذن من ايران في كل كبيره وصغيره. ايران رفضت العرض الامريكي والمفاوضات خلصت من المره الاخيره ومحدش صرح بالكلام ده، وعلى الاغلب ايران اعتقدت ان ترامب خايف وتراجع عشان كده مضطر للتفاوض. كمان ايران انتهت، كل اذرع ايران اتقطعت، وده فصلناه في حلقه من كام يوم، وللاسف معرفش في ناس فهمت اني بعظم في ايران وبخوف العرب منها، وعلى الاغلب اللي فهم الامر بالطريقه دي كان اول مره يتابعني.
يعني، وليهم عذرهم طبعا. ترامب هدد إيران من شهرين إنه هيضرب المنشآت النووية الإيرانية، وإيران قالت اتحملوا عواقب الضربة دي لو فكرتوا فيها. يعني الحرب جاية، طولت قربت، جاية. لكن أمريكا بتحاول تتجنب الضربة دي بقدر المستطاع، أو إنها تنهي الموضوع قبل ما توصل إيران للقنابل النووية اللي عندهم، واللي عددهم بالكتير 5. طبعا الضربة دي بيقولوا إنها حادث موضوع الميناء ده، والكيان المحتل بيقول أنا ما عملتش حاجة، وأمريكا كمان ما بتتكلمش. لكن زي ما قلنا دي قرصة ودن ولعب على كبير. تفجير أو حادث إيران اللي هو انفجار ميناء رجائي في بندر عباس جنوب إيران، الأخبار بتقول إن الانفجار ده شحنة أمونيا مخزنة في الميناء، لكن إيران بتنفي الكلام ده وبتقول إن الانفجار بسبب حاوية متخزنة في رصيف الميناء وقريبة من مخزن وقود. لكن الانفجار ضخم جدا لدرجة إن السيارات اللي على بعد عدة كيلومترات انفجرت، وده موجود بالصور والفيديوهات الحية. والانفجار يعني أقوى من اللي حصل في ميناء بيروت بكتير. طبعا في حاويات بالعشرات انفجرت واتدمرت، غير المعدات الكبيرة في الميناء. يعني ضربة مدمرة وتهديد خطير. وزي ما قلنا دي مجرد قرصة ودن، والقادم إذا أصرت إيران على قرارها هيكون مرعب. هنشوف حرب خطيرة وكبيرة جدا من طرف واحد. لكن اللي بيخلي الواحد يعني حزين ان مع الضربة دي والرعب اللي في ايران حاليا وحالة التخبط الداخلي، الكيان المحتل بدأ يضرب ويكثف غاراته على الجنوب اللبناني، وامريكا كمان فاجأت العراقيين انها هتنسحب بشكل اكبر ونهائي من العراق زي ما عملت في افغانستان بالظبط. وده ممكن يضطر ايران انها تلعب لعبة قذرة من العابها وتعمل فتنة بين السنة والشيعة وتشعل بيها العراق، وتحاول كمان تضغط على الحدود السورية في محاولة أخيرة لإشعال الموقف تاني عشان تتراجع أمريكا عن الضربة. ودي عادتها طبعا إنها بتضحي بعملائها زي ما عملت مع الحوثي اللي مش عارفين يوصلوا له لحد دلوقتي، حتى بعد ما إيران ضحت بيه وسابته يعاني لوحده. بالظبط زي ما قفلت الحدود على أذرعها والميليشيات بتاعتها في العراق وسابتهم في الصحراء عشان تستخدمهم لما تقرر. غير إنها بتحاول تعمل فتنة في الساحل السوري. حسب المعلومات الأخيرة إن سهيل الحسن بيجهز جيش من 150 ألف مقاتل بحجة حماية الساحل السوري. الكلام ده ظهر فجأة في صفحة باسم رامي مخلوف ابن خال بشار، رجل الأعمال المعروف السوري، اللي طلع قبل الأحداث الأخيرة بكام يوم وقال إنه عاوز يتصالح مع السوريين وهيديهم فلوس كتير عشان يقفوا جنبهم ويحافظوا على سوريا. طبعا سهيل الحسن علوي وكان في سلاح الجو ومن المقربين من بشار. حاليا بيجهز الجيش ده، وربنا يستر على سوريا برضو بسبب إيران، بلد الدجال اللي مش عايزة خير للدول الإسلامية والعربية أبدا. نروح بقى للخسائر اللي تسبب فيها الانفجار. حسب التصريحات الإيرانية واللي بصراحة أنا مش مصدقها، ومتأكد إن الأعداد 10 أضعاف اللي بيقولوا عليه، وفي تعتيم إعلامي كبير. لحد دلوقتي بيقولوا إن القتلى 40 والإصابات 1240 مصاب. الحرائق مستمرة حتى الآن ومش قادرين يسيطروا عليها. صرحوا كمان انهم ما قدروش يتعرفوا الا على هوية 10 من القتلى فقط من شدة الانفجار، وكان بينهم امرأتان. الاخبار متضاربة في اسباب الحادث الحقيقية، لكن في شركة امنية بريطانية شغالة في مجال ادارة المخاطر البحرية قالت ان دي عبارة عن شحنة من الوقود الصلب معدة للاستخدام في الصواريخ البالستية، قد تكون وراء الانفجار الضخم اللي حصل في ميناء بندر عباس. وصرحت شركة أمبري الأمنية المتخصصة، ودي شركة مقرها الرئيسي في المملكة المتحدة، إن الميناء استقبل شحنة من مادة الوقود الصاروخي الكيماوية في شهر مارس من الصين. لكن نفى المتحدث باسم وزارة الدفاع الإيرانية الجنرال رضا طلعي التقارير اللي بتتكلم عن استيراد وقود صواريخ عبر الميناء. الفيديوهات اللي موجودة على وسائل التواصل الاجتماعي أظهرت في البداية دخان لونه أحمر قبل ما يحصل الانفجار، وده بيخلي احتمال كبير بأن السبب هو وجود مركب كيميائي زي اللي كان موجود في بيروت. السلطات الإيرانية حذرت من تلوث الهواء في المدينة بمواد كيميائية زي الأمونيا وثاني أكسيد الكبريت وأكسيد النيتروجين، وأغلقوا المدارس والمكاتب في بندر عباس اليوم أو بداية من اليوم. الميناء ده موجود في محافظة اسمها هرمزجان على بعد 1050 كيلو متر جنوب العاصمة الإيرانية طهران، على مضيق هرمز اللي بيمر فيه
20% من النفط العالمي. واللي ما حضرش الحلقة دي يدخل حالا ويضغط على الصورة هنا ويشوفها عشان يفهم اللعبة الخطيرة اللي بتحصل حاليا، وربنا يستر. ما تنسوش الإكثار من الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونتقابل في حلقة جديدة إن شاء الله. في أمان الله.